عن نطلع ازاي الموتيف. هنعمل بيها ايه بقى؟ خلاص كده صح؟ شوف بقى ازاي تقدر تستخدم الموتيفه اللي احنا اتكلمنا عنها دي وتوزعها والانماط المختلفه ايه للتصميم. باشمهندس محمود القط حاطط تكستات شرفنا الدكتور علي with the different ranges of textiles he produces specially for digital print. زي الآن substrate المناسب للبروجكت. فهو شرفنا أنا عايز أقول برضه رسالة سيادتك طبعا حضرتك موجود إن شاء الله. كمل يا صوت كده كمان. ازاي نوزع الوحدات اللي احنا اتكلمنا عنها في السيشن اللي فات. في اساسيات مهمه جدا انت لازم تعرفها وتكون مركز فيها جدا وانت بتستخدم الوحدات عشان توزعها على التصميم بتاعك. اول حاجه من الاساسيات دي المفروض يكون عندك فيه بالانس اللي هو التوازن. يعني انا لازم اوزع الوحدات دي في التصميم بتاعي يكون في معيار توازن مطبقه على العناصر. التوازن ده في منه طبعا سيمتريكال وفي منه اسيمتريكال اللي هو يعني في توازن يعني تماثل واضح الاثنين زي بعض بالظبط مفيش اي تغيير. واللي احنا شايفينه ناحيه اليمين ده الاثنين بيستخدموا دايره لكن انا كل مره بعالج الدايره دي بشكل مختلف لكن في الاثنين في نوع من انواع التوازن. يبقى العنصر الواحد انا ممكن استخدمه باكثر من شكل لكن برضه احافظ على التوازن الموجود عندي. كمان لازم يكون في حركه، مبدا الحركه في التصميم مهم جدا. الحركه دي بتساعدك كمان كمتلقي او مستهلك انك تبتدي تتحرك في التصميم في كل ارجاء التصميم اللي موجود عندك وما تبقاش حاسس بملل لانك شايف كل حاجه برتابه وكلها متكرره زي ما هي. يعني تصميم طباعه المنسوجات صفه اساسيه فيه انه لازم يكون فيه تكرار. فالتكرار دوت لو كان كل واحد كل مره انت تحس برتابه وتحس ان انت ما بتشوفش حاجه جديده. في كمان عندي الريبيتيشن بتاع التكرار الانواع منه انواع مختلفه. في عندي اكثر من نوع، في عندي تكرار عادي جدا وفي كمان ان انا ممكن التكرار احركه فوق تحت يمين شمال ابتدي اعمل يعني بدل ما يبقى تكرار رباعي بس ممكن يبقى في تكرار ثلاثي في تكرار متساقط يبقى اكثر من شكل من اشكال التكرار. الحاجات دي كلها النقط اللي احنا لازم نحطها في اعتبارنا لما نيجي نبتدي نوزع الوحدات داخل فراغ التصميم بتاعي في مجال طباعه المنسوجات. كمان عندي في حاجه مهمه جدا ان احيانا بيكون عندي عنصر من عناصر التصميم يكون ليها دور كبير شويه ويكون بتحقق مبدا السياده تكون مسيطره على التصميم. زي ما قلت لحضراتكم في السيشن الاولاني انا لما بعمل عنصر معين موجود عندي لما بوزعه مش لازم يكون كل العناصر بنفس القدر. ممكن يبقى في عنصر رئيسي ويبقى في عنصر اخر ثانوي وفي عناصر اخرى مكمله. فايه اللي يجرى لو كان عندي عنصر مميز شويه انا بحاول احركه في التصميم. في كمان الكونتراست، في